في الاستوديو. ايكيب محترفة خبرة وعارفة والكورة في الراديو. اخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الاستوديو. ايكيب محترفة خبرة وعارفة والكورة في الراديو. فاهمين الطرح من التيران للبوس، يعطيوك النقاط ويزيدوك بونوس. كورة بالاستوس في سبور بلوس، اللعبة تقول ما توس. شيخة بالكورة والتحليل نظيف، زروق انيماتور ما تحسوا ضيف. الكابتن حسني سبري سبورتيف، اش يتكلم بالعريف. وديما يسمرها سمير الكاتش، يحكي في الواقع لا ما يشاتش. يشكر ماتش فيري ماتش ويذم الماتش يضيفها بكاتش. والدخلة بالبنادر بوسي الدفاتر، العلايمي الماتر يشوط في السيماتر. في الميركاتو هكا تكتيك وحبكة، لعبنا له فكة كورة في الشبكة. نادر داود في البطولة والكوب مازال يعاود ويجيب السكوب. استاتيستيك مع مفيولة، سميت الناس الكل حط الرفرانس كل. اخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الاستوديو. ايكيب محترفة خبرة وعارفة والكورة في الراديو. اخبار الرياضة خوذة وخماضة هوني في الاستوديو. علي EFM سبور بلوس. أيمن زروق حوصلة لأهم الأحداث الرياضية في 24 ساعة. 7 والدرجة على EFM أحلى راديو. أهلا وسهلا، مساء الخير، مرحبا بكم الناس الكل في عدد جديد من سبور بلوس الموسم الثالث. نهار الأربعاء 27 جانفي 2021. برشا أخبار برشا مستجدات كالعادة كما سنسوا كما كل يوم باش نتناولوهم طيلة ساعة من زمان من توا حتى ل8 متاع الليل. تحية لكل مستمعين خارج تونس خاصة، داخل تونس يسمعوا فينا في الفريكونس بتاعنا في كامل تراب الجمهورية. بالطبيعة ما تنساوش EFM سبور الباج فيسبوك، تتفرجوا فينا صوتا وصورة في الستريمينج و EFM TV 24 ساعة على 24. مرحبا بكم ناس الكل في سبور بلوس. في EFM سبور بلوس اليوم نحكي جولة ساخنة من البطولة، هزيمة جديدة للإفريقي أمام الاتحاد المنستيري في المنزه والوضعيات تزداد تعقيدا. عودة بكل تفاصيل وتصريحات المباراة هذية وكذلك بقية المباريات. النجم الرياضي ساحلي مع لاسع دريدي العلامة الكاملة 6 نقاط على 6 وزوز انتصارات متتالية بعد الفوز اليوم أمام شبيبة القيروان. ورسميا خالد بن يحيى مدرب جديد الأولمبي البيجي خلفا لشاكر مفتاح رغم تقدم المفاوضات مع شهاب الليلي. ليكيب كاملة حاضرة ليلة. تحية كبيرة برشا العزة تويتي في الإخراج، بشرى سعيد في الإعداد، شيماء إيمان وإيام في الديجيتال الإخراج الرقمي والEFM TV، وأحمد شورى في السيت ويب. سعيد جدا بوجود الثلاثي من الوزن الثقيل يعود إلينا من جديد بعد غياب الاثنين والثلاثاء كابتن خالد حسني. مساء الخير، أهلا وسهلا، مرحبا كابتن. الميكرو يا كابتن. غيبة فهمتي ولا؟ ولو نتفرجوا فيك في الشاشة الكبيرة في الشاشة الصغيرة فهمتي ولا؟ هذا المذيع الكبير ولا تولي تتفرج فينا في الشاشة في اليوتيوب؟ في اليوتيوب وتتفرج فيه في التاسعة زاد في الشاشة الكبيرة. ساعة عندنا الصوت سبابا ما عليناش بالحق. في لازم نقولوا حتى ما احنا ننقدوا في الناس اللي تلعب سبابا. النقد الذاتي خاطر برشا ناس عملوا لي لا ريمارك يتبعوا فينا ويحبونا باقي في التوب. باهي مرحبا بك كابتن. ليك وحشة. عندي حاجة قلنا كابتن، معناها نحب نترحم على روح الفقيد العائلة الموسعة نادي الرياضي حملنف المرحوم الناصر بوفارس، الله يرحمه وينعمه. الله يرحمه وينعمه، رياضي كبير. الرئيس السابق نادي والله ما أثر خطر عليه، الرئيس السابق نادي الرياضي حملنف. معناها أنا عرفته أنا في الأصناف الصغرى ورافقته ورافقني عبد الله وتميم وقبطان الله يرحمه زيتيو انتريو باهي. معناها أنا كنت هو مسير وأنا ملاعبي، هو رئيس وأنا انترينور، هو نفس الشيء فهمتي، ومحب غيور. وقعد حتى بعد الرئاسة رافق حملنف في كل أزماتها وكل تتويجاتها، وكنا باقي نستأنس به في النصائح والدعم نتاعو. ربي يرحمه. دونك معناه جزء كبير من تاريخ النادي الرياضي لحملنف معناه غادرنا. أنا نحب نقدم التعازي للعائلة مدام سبيحة، لبناته ردينة ريم وأولاده رمزي ورافع، وللعائلة الموسعة ولكل أحباء نادي حملنف. نقولوا له سي ناصر الله يرحمك ما باقي راك في قلوبنا. ربي يرحمه سي ناصر. إليه راجعون. ربي يرحمه سي ناصر رئيس السابق لنادي حملنف، إن الله إليه راجعون. تحية لكافة عائلته كما قال الكابتن العائلة الموسعة لحملنف وكذلك لنادي حملنف. مرحبا بك كابتن خالد حسني، شرفتنا سعداء جدا بوجودك وعودتك معنا. قبل ما نرحب سمير السليمي توا 7:09.
توا وقت صلاة العشاء في مدينة تونس. تقبل الله صلاة الجميع. رافقنا كذلك كما قلنا سمير سليمي. مساء الخير، اهلا وسهلا، مرحبا سمير. تحية ليك زروق، كابتن نادر، حسام، الجماعة كل اللي يسمعوا فينا، مستمعينا الأوفياء. ان شاء الله نعديو ساعة مزيانة. الله يرحم سي ناصر بيان سور، رحمه عليه. انا زاد عرفته والله نمشي ساعات احلاه ونسلم عليه، معناها كرياضي قديم وكذا. محلاك الراجل ومحلاهم المصريين تاع قبل، الى كورتوا جنتلمان، مستوى عالي. والكابتن قال لك كلمة مهمة، راهو حتى كي يبعد حاب نلف حتى جمعية النخبة يقعدوا باقي نعيطوا له ويتبعوا ويمشي ويجي ويدعم. مسؤولين نتاع تو محتاجين للبعض والله العظيم، يضربوا في بعضهم يكسروا في بعضهم يا حسن. معناها فريمون كنا في مستوى اخر وطحنا المستوى اخر. مرحبا بك سمير السليمي، رافقنا كذلك وغاب علينا البارح ويرجع لنا من جديد نادر داود. مساء الخير، اهلا وسهلا، مرحبا نادر. بك زروق، تحيه ليك سمير، وحشه خويا كابتن نسنا حسام وكل التقنيين وكل المستمعين. مرحبا نادر داود، شبيك عاقل اليوم ولا تحضر في روحك تسخن معناتها بشويه من بعد؟ شوف الاحداث في الخواضر نتاع الكره التونسيه. شنو عاقل؟ ما تسمعش في الاغنيه نتاعو قبيله زروق؟ عملت فيديو وخليتها لروحي معناتها هذيك سوفونير لنهار اخر. الحمد لله خويا، على الاقل احنا فيديوهاتنا وحدنا كل غناء وكالصويت. اي مع العلم انه مش كان هو حتى تزيد سمير عندك صويت برك الله معناها. مرحبا بك سمير. هو وحالي بالشعر والاغنيه. انا غنيت عليه هو اللي هو الهمك يا سمير معناتها. طبعا تبارك الله. كابتن قال لك حامل اللي عنده الكوره، القوه في اللي يتحرك باش ياخذ باس. اي صحيح، دونك القوه في سمير هو اللي صحيح ملا ميتافور. ايش قلت لك انا؟ راهو لسانه يغزل الحريره كان انا فيدي قبل ما نمشيو نفوت رفيق. عندي 3 تحيات. نحب نعمل تحيه الاولى الانس النعيري، اصيبت مع الاسف بفيروس الكورونا، وفي روايه اخرى نادر تكورنت انس، وبالتالي ان شاء الله لاباس، وان شاء الله نقولها غسره وتتعدى معناتها مثالش كما قلنا غسره وتتعدى، وان شاء الله لاباس انس. كذلك تحيه كبيره لرفقي بوستة زميلنا في الاذاعه الوطنيه والمعلق على المباريات في الوطنيه الاولى، مسمع وفي. والبارح التصريح تاع معين الشعباني والاسئله كانت لرفقي بوستة، نسلموا عليك برشا رفقي. وشكري مستمع وفي البارح زاد عيد ميلاد وطلب مني باش نعملوا له تحت. رجعنا لكم جديد في سبور بلوس 7:14 دقيقه. بعد شويه باش نحكيو على مباريات البطوله اللي تلعبوا اليوم وقمه المنزه ما بين النادي الافريقي والاتحاد المنستيري، لكن البدايه من باجة والجديد وثم تغيير مدرب في الاولمبي البيجي. لانفو دو جور. دونك رسميا تعين المدرب خالد بن يحيى خلفا لشكر مفتاح في الاولمبي البيجي. تغيير المدرب هذا الثامن في البطوله، وزوز أجزاء متتاليه للاولمبي البيجي عجلت بتغيير المدرب. الاتصالات صارت مع عده اسماء في الفتره السابقه من بينها شهاب الليلي، لكن في نهايه الامر الاتفاق صار البارح مع خالد بن يحيى اللي اشرف اليوم على اول حصه تدريبيه ليه مع الاولمبي البيجي. تعليقكم على هذا الخبر نادر داود كابتن وسمير السليمي من خلال ليزيموجي. خلينا نبدا. ايش بكم محايرين علاش؟ شنو تحب تحطه؟ جيم لا، جدود لا، ما تغشش على شنو باش تغشش، تعودنا تضحك ما نضحكوش على الناس. باهت هكيك باهي كو شنو ما ان شاء الله ما تاثرش علينا. خلينا نبدا معك مالا نادر. يعني عادي كو بون كي تشوف طموح فريق ما عادش عندنا هيك التنظيم. فريق صاعد من الرابطه الثانيه راجع ياخذ وقت. حاليا باش تشوفها في المرتبه العاشرة، عامله 2 انتصارات، 3 هزائم ضد الترجي والسيابي ومستيق، وعامله 4 تعادلات. مثلا فريق لم ينهزم خارج القواعد، كل ما يخرج ربح مقابلتين، جرجيسو متلوي وتعادل في المقابلتين. يعني كي تحب تقيم النتائج يلزمك تشوف انت شنو حضرت وشنو الاهداف نتاعك. الشيء اللي احنا ديما نقولوه انه في تونس ما عندناش، بخلاف يمكن فريق او 2 البقيه الناس الكل يحبوا، والناس الكل ولا تحب تو الشامبيونز ليج والكاف والدوري و4 المراتب الاولى. وهما شنو اللي يوفر، شنو اللي عملوا. نذكر انه باجي لقات مشاكل كبيره، لقات مشكله كورونا في التحضيرات مع شكل مفتاح. سمعت شكل مفتاح حكى على الملعب نتاعو، يعني ما يدخلش الملعب تقريبا، وهذا يمكن الشيء يفسر انه لم ينتصر في باجة. وما عادش تو ثم بغياب الجمهور تقريبا تلعب في بلادك خارج بلادك، بخلاف شويه هكا ثوابت الملاعبيه في الملعب ما عادش عامل مؤثر. وبالتالي شوفوا هما يلزم تغيير مدرب، وهذا مش جديد، عنده 2 3 خلينا نقول لك.
فهمت عادي. وراهو الجلسه تتذكرش وقت حكينا وقت نحكيو على مدرب. سليمان انا وياك والكابتن وقتها قلنا ثم مدرب جديد جاي وقال لي وقتها كابتن شنو وليت لنا البريد نتاع المغربي وقتها. انا وقتها كنت نقص في الاولمبي البيجي خاطر وقتها الاخبار منذ اسبوعين موجوده انه عندها مده مش مقابله الترجي هي اللي كانت صحيح. فهمت صحيح. وتو نشوفوا يعني بعد مقابله المنسير يوم الاحد صباحا كانت هناك جلسه مع شهاب الليلي وتم الاتفاق على كل شيء على اساس شهاب الليلي يبدا اليوم. لكن شنو اللي صار عندكم معطيات تغيرت المعطيات في اخر لحظه؟ عادي يا اخي كره تونس عادي جدا شو ما في الثقه في الوثيقه كما توقع في تونس. كابتن خالد حسني توقع وشوف كابتن قلنا لنا شنو تعليقك على خالد بن يحيى مدرب جديد ويعود كمان خالد بن يحيى اسم للبطوله نتاعنا باش نربحوا الوقت في الحصه بدون تعليق سمير. لا دون لا تعليق. لا بالحق خاطر شو مش تتكلم شو مش تقول والله عندك بربي يقولوا لي مش يقعدوا نبروا وقال استقاله طلق بالتراضي بك اللغه بك الشعبويه انت فدينا منهم نفس الكلام متعاود جوست الكلوب عندنا سنوات ونفس المصطلحات يا اخي ما قلقتوش تشوف انت دولتك انت الحكومه تقعد شهر وشهرين يا معلم خليه انترنور يا ولدي أنا بدون تعليق سامحوني يا سادة المستمعات المستمعين فأنا قلقت وتعبت من الخور هذا. والله نوافق شوية الكابتن على خاطر تقريبا نفس الموضوع يتعاود فقط نبدلوا الاسم. امبارح حكينا على سليمان غدا نحكيو على الملعب التونسي بعد غدا البيجا نفس الحكاية تقريبا تتعاود لكن خلينا ناخذوها من زاوية أخرى ليست الإقالة ولا استقالة. خالد بن يحيى مدرب جديد للأولمبي البيجي وعودة خالد بن يحيى لأجواء الرابطة المحترفة الأولى. مرحبا بي. لكن شو حابني نقول لك يا اخي بيجا خير من الجمعيات الاخرى. تقول لك الجمعيات الاخرى كل بدلت تقريبا كلهم بدلوا خلينا نبدل حتى انا شنو المشكل وقت اللي كوره يحكم فيها الفيسبوك وربع عباد في الجمهور يجوا يتفرج تي هكا ولا تي مو حقيقه ولا الجمعيه يحكم فيها الجمهور انتهى يا ولدي شبيك يا ولدي دو باج فيسبوك وثلاثه من الناس يجيو في الانترمون يقلقوك شويه رئيس الجمعيه يقول لك نبدل فك عليهم مشاكل. هذيك حال كورتنا واحنا كنا نحكيو على المسؤولين توا الكبار نتاع قبل ونتاع الدنيا كيفاش كانت والمسؤولين اللي عندهم دي بروجي وعندهم افكار وعندهم ناس كيفاش تخمم فاش تحب تترجى. وخالد بن يحيى تستغرب انا جورني دو تروا جورني اخرين يمشي على روحه ما استغربش وعلى ما نعرفوا خالد معناها بيان سور وغير خالد معناها سي كهوه وتستغرب انت جمعيات اخرى تزيد كما تبدل التجربه نتاع التطوين عملناه جا خالد بن يحيى وما تغيرش شيء في التطوين ما تغير عمل فتره ومشى ما 3 جمعات ولا شهر جرو ماكس خالد بن يحيى عمل المعطى تسال فيا انت توا زروق وسؤالك راه وجيه شنو اللي يمشي يضيف خالد بن يحيى هكا ولا اي هل الاسم لو نون خالد بن يحيى ينجم يضيف حاجه للاولمبي البيجي؟ هل وضعيه الاولمبي البيجي كاتاستروفيك معناتها سو بوان مقارنه نشوفوا في الروندمون فريق قاعد يلعب في الكره قاعد نتائجه مقبوله عادي مقبوله عاديه ومقبوله لا اكثر ولا اقل راهو يبدلوه احرار في ذلك. يا سمير على كلامك انت سليمان بدلت بن قردان بدلت 8 تبديلات صفاقس بدلت ليتوال بدلت ستاد تونيزيان بدلت باجا بدلت سي بي بدلت كلوب افريكان بدلت قروان بدلت مشيشي بدل حتى مشيشي بدل اين نبدلوا حاجه في سبور بلوس والله الفريق الوحيد اللي بدلت هو الترجي ولا الرجيش عندك الترجي والمتلاوي والرجيش الرجي ومستير الترجي راهو جماعتين التالي يبداو يحكيوا هكا لا مش جماعتين كلموا صراحه عامين عندهم كل ما معين يعمل ولا واحد تطلع دو باج ريتمو جلبان في جمعه ولا كلوب وفي كلوب ومورينو مع بعضهم بعدها ولا ما يسوى شيء. شنو المزاجيه؟ علاش انا قلت لك الفيسبوك ورا الفيسبوك نعرفوا كي تقول لي مثلا الترجي نعرفوا شكون يحركهم كي تقول لي الافريقي نعرفوا شكون يحركهم كي تقول لي باجا ما نعرفش شكون يحركهم ولا ما دونك الفيسبوك يحكم في البلاد. موجود معنا بالهاتف المدرب السابق للاولمبي البيجي شاكر مفتاح. مساء الخير اهلا وسهلا مرحبا بك كوتش سي شاكر. المستمعين تحياتي للحضور الكابتن نادر وسمير بارك الله فيك وتحياتي للجميع. مرحبا بك سي شاكر مفتاح. انت توا رسميا المدرب السابق للاولمبي البيجي. البارح كنت موجود على بنك الاحتياط نتاع نادي الاولمبي البيجي في مباراه الترجي. سؤالي ليك بشكل واضح ومباشر هل انت من خيرت الانسحاب من الاولمبي البيجي ام العكس؟ لا تو كنت نسمع في الخيال معناتها تقريبا قالوا كل شيء هذيك هي واقع كورتنا توا
بون صحيح في وقت من الاوقات عبرت على معناتها رغبه في الانسحاب، لكن مش بعد مباراه امس، مش بعد مباراه امس. تقول لي علاش، شنو هي الاسباب؟ النتائج كانت موجوده، الاهداف، نرجع للاهداف. انا وقت اللي خذيت الفريق ساعد من الرابطه الثانيه، الفريق تغير تقريبا بنسبه 90%. ما لقيتش مجموعه، ما لقيتش فريق، راه 10% من الفريق عملوا ولهم اللي قعدوا هما قاعدين. الاهداف كانت واضحه، كانت تحقيق البقاء، حاجه الاولى. اثنين، تقديم كره نظيفه تليق بفريق الاولمبي الباش وحق من حقوقهم. ثلاثه، معناتها الدفع بحسب الامكانيه بالشبان ابناء النادي. الى حد الجوله معناتها الامس احنا في الاهداف هذه ويمكن تجاوزناها. صحيح. الكره بشهاده الجميع يعني معناتها اسلوب لعب الفنيين والملاحظين والصحفيين باجا، ما نقولش احسن، نقول من الفرق اللي قاعده تقدم على الاقل في كره مقبوله، كره نظيفه، تدرج سليم بالكره، ما نلوحوش كره، ما ندافعوش وكهو. دونك علاش عبرت على رغبتك في الانسحاب سي شاكر؟ انت قلت لي منذ اسابيع عبرت على رغبتك. خاطر كي ولا ماتش نول في تطاوين ما يعجبش، ولا ماتش نول مع سطاد في الباردو ما يعجبش، ولات ماتش نول مع سليمان في باجا ما يعجبش. ما يعجبش شكون؟ رئيس النادي، الهيئه؟ ما يعجبش، ما نحبش نسمي الاسامي، لكن الاخيان يعرفوا واش معناتها انترنور يتحط في المرج، معناتها بالايحاء باللي تحب انت. انا راني ويعرفوا الاولاد، فما شكون يعرفني من القريب برشا، فما شكون تدرب عندي كيما سمير وهو مازال صغير ويعرفوا. انا قبل كل شيء، والكابتن يمكن توي يضحك شويه على الكلمه هذه، الكرامه قبل الخبز، مش احيانا، دائما. لا والله لا، انا معك سي شاكر. لا بالايحاء. كي تجي انت علاش المقوله هذيا طبقتها توا سي شاكر؟ الكرامه كمان كبيره شويه، الكلمه الكرامه اهم من الخبز اسو بوان. في باجا نجموا نطبقوا المقوله هذه؟ فيسبوك لا مش للدرجه هذه، لكن انا وقت اللي نجي بالايحاء نتائجنا وما ولات الامور صعيبه وصعيبه علينا، والجمهور يقلق فينا لبرا وما عادش المشكل وين؟ قلت له المشكل وين؟ فما مشكل، نشوفوا حل. يا خويا الحل ماهوش في المجموعه باش نغيروها الكل، الحل ماهوش في الاداره باش تتغير، الحل في المدرب. ما تخمموش انا برشا، راني انا مستعد في اي لحظه لا نشكي بكم ولا نطلب 3 شهور شرط جزائي ولا شيء. نهار اللي ما عادش الامور تراو ما عادش فما كذا في لما نسمع الاخير، وكما تعرفنا معناتها بالباهي على نمشيو بالباهي، وقعدت الامور هكاك. اما اللي يحز في نفسي انا واللي هو مش مقبول ومش معقول، كما توا كانوا الاخيان، وعندي المعلومه راه كيفاش تلعب ضد الترجي انت، ضد الترجي في مباراة اللي عندها أهمية وعندها أهداف. علاش نلعب بحق من معناتها من حقوقي باش نلعب ضد الترجي؟ نجم نعمل مباراة كبيرة ونخسر، نجم نعمل مباراة كبيرة ونعمل ماتش نيل بوركو با، كيما نجم نربح راه. لكن بالمجموعة اللي قاعدة تلعب وهما قبل بيوم ويومين يعرفوا اسم المدرب اللي قاعد يتداول وقاعد باش ياخذ معناتها ياخذهم بعد ماتش الترجي، كيفاش باش يتجاوب معاك الملاعبي؟ كيفاش باش تصير المباراة؟ هما خسروا رواحهم ضد الترجي راهو بربعة راهو. وقت اللي انت يخرج اسم مدرب عند الملاعبية، انا سمعتهم من الملاعبية راهو. هل يعقل هذا؟ يعقل. وانا قلت لك من قبل اخبر انا السلوك الحضاري اللي مشيته معاك، قلت لك نهار اللي ترى باش تخمم باش تبدل حاجة ما انه فو با ما واحد بليتو ما صحيح. الملاعبيه يقول لك انت باش تعطيني انستركسيون، انت في الاخر بالكل باش تمشي بعد المباراه وديجا ثم مدرب اخر. دونك انا تعليمات نزال باش يخدم بها. لا ما عادش تعليمات. شو سي شاكر؟ اشكر جدا سي شاكر. سي شاكر عندي كلمه لو تسمح. والله شو والله مش رمي القرود، مش رمي قرود، وفما اجماع حاصل. حاول معناها شخصك كمدرب وريت الكفاءة نتاعك واللعب الباهي تاع سليمان، وقلت لسي وليد راهو سي شاكر حط لي فوندامونتو اللي توا نشوفوا فيه في سليمان، وجاو الوليدات الاخرين كل مره واحد يحط حجره باش يحسن. اوكي في باجا سنة باجا انا كي تلعب باجا الايامات هذيا انا تفكرني في سليمان،
معناها تبارك الله نشاط وامور وتبادل مراكز وكذا وشو اللي يحبوا. دونك انت ما تاخوش في خاطرك، راك معناها عندك اسم باهي في الساحه نتاع التدريب في تونس، نعرفوك اخلاقيا، نعرفوك الكفاءه نتاعك المهنيه، وتلك هي معناها الخور الرياضي في تونس. نقبلوه اكثر ولا اقل. ما شاء الله غالب كابتن، هذه شهاده منك نعتز بها. ربي يفضل. والله كيف تقول لي انت اسلوب باجه كيفاش وتجي منك انت خالد حسني بكفاءتك كلاعب ساعه انترناسيونال ومدرب ومحلل ومانيش باش نزيدك حتى شيء. انا هذه اعتراف على الاقل بحاجه قدمتها تنسيني في برشا حاجات يمكن كنت نحس بها توا، لكن هذيك في الكوره عادي. انا نخرج من جمعيه ما يقلقنيش، اللي قلقني ما نحبش الغدر انا وكاهو. باهي صحيح، عنده الحق. خاطر سمير تحيه ليك سي شاكر. تحيه سي شاكر والله ما حلاه سي شاكر والله. تحيه لي سي شاكر. انا تدربت عنده 88 كان هو جوان تاع كازبيك وقت يتكلم الروسيه وهو مساعد وعاوننا برشا في العوام هذيك. تحيه ليك. مي مالوروزمون سي شاكر باش نقول لك الحقيقه نتاع الوضع في البلاد هذيا، انت من نوعيه نتاع المدربين اللي ما تنجحوش في تونس. صحيح. هاو من الاخر. تعرف علاش؟ لانه انسان بروفيسيونيل ومحترم ونظيف ومتربي ونظيف. الكواليس ما ندخلش المتاهات. هاني انا خويا ما عادش تخدم في تونس، بنخدم من برا في الخليج. انا نقول لك من الاخر، هاو مدربين نتاع تونس كيفاش ينجحوا، ومعظمهم 2-3 باج فيسبوك شهريه نتاعو تلقى عنده السبيس تحته ويمشي يعطي 2-3 بانديه باهين، وانا نعرف ايش نقول. يحطهم في الجرادان ويحطهم في قهوه من القهاوي نتاع النباره باش ينجم ينجح. هذيك تونس الموجوده تو. شوفوا لك ادمين سي شاكر، شوفوا لك ادمين فيسبوك، لانه انسان بروفيسيونيل وانسان نظيف ما نجمش ينجح. وانا نعرف راهو عدد من الاسامي نتاع المدربين غير باش نعرفهم كي يخدموا بالطريقه هذه. انت سي شاكر ضحيه الازمه الكبيره في تونس، الا وهي ازمه اخلاقيه. صحيح كابتن. أنا عندك ما تضيف نادر ونكملوا تليفون لانه انا عشرت شاكر مفتاح في الضابطه الثالثه والضابطه الثانيه، يعني من المدربين اللي هو يدرب الموسم هذا والموسم الجاي الانديه تبدا تتعلبن عليه باللغه اخرى. دونك نعرف كفاءه الرجل، لعبت عديد المباريات ضده دائما. الفريق نتاعو يعني انسان خدام، يعمل لك حصه تدريبيه ممتازه، علاقته مع الملاعبيه ممتازه جدا، ديما تتفرج في فريق محترم من انضباط تكتيكي. وشاهدناه تو مع سليمان وباجه، وانت الدليل شاكر مفتاح وقتاش شفناه في الضبطه الاولى في 60 سنه مع سليمان. الظلم نتاع الكوره في البلاد واسمه متالق، لانه عادات مرسوخه انه اللي يطلع نادي قل له قداش طلعت من النادي. تو يبدا يسمي لك ليسته شكل مفتاح، لكن احنا يطلعش الليسته الدرجه الثانيه. تو زلنا مدرب تاع الدرجه الثانيه، طلع المحترف الاولى لازم مدرب تاع الدرجه الاولى. وتو ولينا وبرفوا وتلقى في المنتخب ولا بلايص اخرين يجيك مدرب ما دربش ما دربش جمله يا ودي. الخبره كيفاش تجي؟ ما هو بالفرصه باش نعملها. توا مختار تليلي ويوسف الزواوي وبن زرتي والكبارات اللي بداوا ما خذاو فرصه، ما خذاو فرصه. اول مره لازم اول مره في كل شيء ثم اول مره تحب يا قلبي. اما هو ايش يقول لك الاخلاق شنية؟ انه مدرب تو صارت تو 3 الاقالات الكل صارت المدربين جاهزين. شفنا نوادي الساعه 5 اقاله المدرب 5:30 6 تعيين مدرب رسمي. يا اخي سحاره هما. انا في بالي بها الحكايه هذه نتاع اولمبي باجي عندها جمعتين. نعرف اللي شاكر مفتاح ما عادش باش يكون هو المدرب. نعطيك العشره نتاع الصباح نهار الاحد الاجتماع وين صار في تونس. ما عادش بالليل يعيش. قول لي شكون وشكون والناس لا وقال لك يجي يا خويا واجه كون صريح. تفضل سي شاكر، احنا خويا انت الثاني في ترتيب، احنا عندنا قناعه انت ما عادش رجل المرحله. خويا بارك الله فيك، هذا حقيقك وفي الامان. لكن احنا بدا يشكي مدرب بدا كذا بدا نحيه لجنه نزاعات تحكم له بعد عام وحقه ياخذه بعد 4-5 سنين وشوف ياخذه شوف ما ياخذوش. دونك الحلقه الاضعف في كره القدم التونسيه هي المدرب. اسهل حاجه تجيبوا على بدر. دونك يا مدربين انتم زاد ما يلومكم حد، كي تلقاو عاظمه خير يلبي طموحاتكم، تلقاو ظروف عمل افضل، تلقاو راتب افضل، امشيوا لوجوا مصلحتكم وما يهمكمش وافصعوا بالنوادي على خاطر المسؤولين نتاع النوادي راهم ما جاو شيء. ايوه نختم معك سي شاكر في 30 ثانيه ما عادش عندنا وقت. تفضل. والله المشكل اللي قالوه الخيال كله صحيح، لكن تربينا تقريبا معناتها الناس الكل بما فيهم الخيال الحاضرين الزملاء تربينا على مبادئ
ما عادش واحد ينجم يبدا يخدم عينيه في بلاصه اخرى. هما انت تبدا تخدم وهما يحكيوا مع ناس اخرين. مش نقول كلمه ما نحبش نقولها. هكا وقت باهي سي شاكر. ربي يوفق الناس الكل. وربي يوفقك سي شاكر. وانا من خلالكم نتوجه بالشكر لكافه اهالي باشا ونتمنى الخير للاولمبيين باشا. بالتوفيق ليك سيد شاكر. مفتاح محليه قداش متربي، قداش ربي يكثر منه الناس، وان شاء الله نلقاه في القريب العاجل في يقعد موجود في الرابطه المحترفه الاولى، اللي انا في حاجه لمثل هؤلاء المدربين. ايمن بسرعه قبيله قال اللي راهو نادر المدرب اللي وصل ما يكملش. اليوم السنه هذه صار استثناء، وانا قبيله جاي نحب نشكر حسان القابسي. صح ولا حسان كل ما يطلع ما يرينيش ولا رينا في الناسيونال. اول تجربه في الناسيونال، اول تجربه. شكرا لبن قردان اللي اعطاته هذه الفرصه واخذاها الفرصه. طبعا شو نحكي على بن قردان كابتن حسان القابسي قاعد قايم معناه باش يوريك هذا الاستثناء. لا كابتن نقصد اللي يطلع بنادي نعرف ويكمل يدرب. لا اما كيف حتى حسان ما طلع طلع. بالنسبه لحسان وانا شاهد عيان كانوا متمسكين به رجيش جهه مشان السعوديه. ولكن اول تجربه في الناسيونال نقولوا له يا حسان برافو اللي قاعد تعمل فيه في بن قردان، وبرافو بور بن قردان اللي اعطاته زاده هذه الفرصه. واضح جدا. دونك رسميا نذكروا انه خالد بن طبعا شو نحكي على بن قردان مازلنا بن قردان لعبت مع الملعب التونسي باش نحكيوا عليها بعد شويه. في الافكار توا 7-7 ديجا باش نحكيوا على كلوب افريكان هكا ما تقولوليش بعد كيفاش نزرب فيكم وكل شيء. دونك توسي باش نحكيوا على النادي الافريقي. الرقم تاع اليوم هو 17 وباش نحكيو باش نرجعوا بكل تفاصيل حول مباراة النادي الافريقي والاتحاد المونستيري. شيفر دو جور. الرقم تاع اليوم هو 17 كابتن خالد حسني. بعد شويه نسمعوا تصريح المدرب لاسعد جرده ولطفي الرويسي. 17 كابتن هو عدد الاهداف اللي قبلها دفاع النادي الافريقي منذ بدايه الموسم. الرقم هذايا مثير للانتباه، ذيك عليه اخترناه اليوم باعتبار انه الرقم هذايا يخلي النادي الافريقي ثاني اسوا خط دفاع في البطوله وراء شبيبه القيرواني اللي قبلت 20 هدف. الرقم الثاني هو الا 8 وهو مجموع الاهداف المقبوله والمدفوعه الافريقي. الارقام هذه بتباع جي اثر هزيمه النادي الافريقي اليوم في المنزه 3-1 امام الاتحاد المونستيري. كابتن وقتاش نتكلموا ونقولوا امور استثنائيه هذه الارقام لما الافريقي يبدا في وضعيه عاديه، اما لما الافريقي يمر بهذه الظروف الصعبه والخطيره حتى على كيانه. ما هو يلزمنا نكون واقعيين، لأن المحيط ولأن الأزمات تؤثر على الميدان. دونك الإفريقي معناه شو الإفريقي؟ ما نتكلموا عليه هذا إنكار الواقع. يا ودي الإفريقي فيه خطر بالنسبة لي أنا، فراغ تام، واللي صار في التدريب انا فريمون كنت معناها مصدوم. هذه هي نتيجه اللي صار في التدريب. لماذا؟ ناس تخسيب بالتهديد والابتزاز هو حافز، ما هوش حافز، وخاصه هما شبان مراهقين، هما بداوا الشخصيه نتاعهم تطلع وبداوا عندهم ثقه في قيمتهم. لما تزيد تكسر الثقه في قيمتهم وكذا وتعمل لهم الخوف يفقد الثقه في نفسه. واليوم تحكي على اللي صار البارح في زويل. لا اللي صار عنده تاثير كبير ما ترناوش، ودخل بعضها وتهديد وابتزاز وكم تربحوش وكذا. هاي النتيجه معناها عباره واحد عنده ولده وليت الامتحان البكالوريا كان ما تنجحش نعمل لك ونعمل لك ما ينجحش. دونك هما في وسط الماتش حسيت بهم الوليدات راهو باهيين فور لي زاكومباني. انت كي بديت بالتشجيع، انا بديت بالتشجيع، الناس كل بدات بالتشجيع، ما تجيش بالتهديم. تجي مهاره ولا مهارات هذاك ربي بعد شوف نقولوا بالوقت يعطينا مهارات باش ما نطولش، ولكن كي انت تجي تحملوا ما له اللي هو ما يتحملش. ما معنى تحملوا مسؤوليه تاع ازمه تاع نادي كبير تحملوا ولد صغير؟ ها ايه شو اللي ولا الوليد هذا ولا يشعر بالذنب، وهنا الخطوره تروماتيزي ويشعر بالذنب وتروماتيزي. فما اثار مدمره لهذا التهديد على المستوى النفسي، فهمتي؟ ودخلت انا في حكايه اريد اثار مدمره طول حياته. دونك عايزكم من فضلكم يا افريقي اخر كلمه مش كوره و17 بونت و18. الافريقي في خطر في كيانه. فيقوا لا اكثر ولا اقل. وانا قلت لكم يفوت يريد دون ميم سانس، واحد يشكي بهذا اللي يخرج ضد هذا والله ربي في العون مع النادي الافريقي.
قبل نعطي كلمة سمير السليمي، مهم جدا الخبر نقولوا ألف مبروك للمنتخب المصري لكرة اليد اللي فاز منذ لحظات قليلة على الدنمارك بطل العالم 35-45، ومصر تتأهل إلى نصف نهائي بطولة العالم لكرة اليد. ألف مبروك ونقولوا برافو. شكون كان ساكسي ستوري المنتخب المصري في كرة اليد؟ لا ماهوش من عدم، ومن العمل ومن برشا حاجات في الكادي وفي الجونيور وفي الواحد. نقولوا مبروك ومنتخب الجونيور نتاعهم اللي هز بطولة العالم في الصيفة قبل الفارطة. على كل مبروك والف مبروك المنتخب المصري. نقولوها نحن فرحانين ولو من داخل ما نكذبش عليكم ثم شويه غيره، لانه في الاخر بنكون نقعدوا نحن تونس ونحن خير من مصر وعنا القاب خير من مصر، ومصر في كرة اليد ما تجي حتى شيء قدامنا الحقيقة معناتها. من الاخر ما كي نشوفوا منتخب مصر في نصف نهائي كرة المونديال كرة اليد نقولوا برافو الف مبروك. تصريح المدرب الاسعد جردة شنو اللي تحدث بعد المباراة وبعد فوز اليوم العشية امام النادي الافريقي؟ الانتصار الوحيد اللي طلبت من اللاعبين باش ما يفرحوش، قدر الملاعبيه تاع النادي الافريقي الشبان اللي قاعدين يلعبوا. راه فما جمعيات كبار في تونس ما يلزموش يتمسحوا، بيرونس، ليتوال، سي اس اس، الكلوب، هذوما جمعيات رانا كبرنا عليهم، مع احترامي لكل الجمعيات الكل. تعرفوا وكل عام دورتموند وقت اللي كانت باش تجي ديفيزيون 2 البايرن دفعت لها 200 مليون يورو، ما يقارب 600 مليار باش خلاتها في البوندسليغا. الحكايه نتاع الكلوب طولت. اليوم برافو للملاعبين نتاعنا، عرفوا كيفاش يلعبوا، عرفنا باش نركيو، عرفنا الدوزيام ميتون الكلوب افريكان مش فنيا نفسانيا الشيء اللي صاير تنجم تلعب فيه الكره. برافو للملاعبين تاع الكلوب اليوم على الشيء اللي عملوه في العمر هذايا. برافو للملاعبين المستير اللي عرفوا اليوم كيفاش يستغلوا الفرصه والوضع اللي في النادي الافريقي. تصريح المدرب الاسعد جردة بعد المباراة اليوم في ميكرو زميلي قيس بنين اللي كان حاضر في الملعب الاولمبي بالمنزه. سمير السليمي، تعلق على التصريح ولا تعلق على الهزيمة الخامسة هذا الموسم للنادي الافريقي، والافريقي الذي لا زال يقبع في المركز قبل الاخير برصيد فقط 7 نقاط. 200 مليون يورو من البايرن لدورتموند. مش من جاب هذه 200 مليون يورو باش منع دورتموند والاندثار. مش فتيح، كانتش فتيح، أزمة مالية 3 مليون يورو سلف ورجعهم 200 مليون يورو. حسيروا الاسعد ربي معناها معاك. بين خلينا نترجم لو نون دي نتاع الاسعد جاده شنو هو الكومباريزون الميتافور نتاع بايرن دورتموند. خلينا نقول معناتها ترجي افريقي هكا ولا زمنا نقفوا من اجل النادي الافريقي. شنو المطلوب؟ شنو حاب يقول بالضبط الاسعد جاده؟ هل مر الرساله ربما باش الانديه تتعاطف ولا تعمل كوليكت للنادي؟ ما فهمت شنو يقصد بالضبط. معناتها تصريح في غير محله. معناه انا نعتبر انه تصريح في غير محله. كان ساعة انا ونعرف التصريح هذا مش انا ناكل في العصا، خلينا ناكل العصا مش مشكل. لا لطف عليك، مش مشكل. التصريح هذا ايش معناه؟ معناه المستير كي تربح عند الافريقي ما عندهمش حق باش يفرحوا. ملاعبيه جمعه كامله يخدموا يحضروا في وضعيه مش باهيه، ربحوا النادي الافريقي من حقهم باش يفرحوا. نفهم انه ملاعبي كان يلعب في جمعيه وماركيلها واحد ما يفرحش داكوردو، اما جمعيه ربحت سوا بروفيسيونيل. ما تتكلم عن الاحتراف، سوا بروفيسيونيل راهو صاحبنا وخونا ونحبوا الناس الكل ربحت. اما هذه تصريحات نعتبرها شعبويه، وخلي يقولوا اللي يقولوا شعبويه. لا كنت خير من الافريقي، ربحت عن جدارة واستحقاق، افرح على روحك وبارك الله فيك. والافريقي لها ناس لها رجاله. اما انه تودد مش بالطريقه هذيك، تودد للنادي الافريقي ماهوش بالطريقه هذيك داكورد. ونعرف انا ايش قاعد نقول، وبالتالي انا التصريح هذا ألمني اكثر من اللي يفرحني صراحه. معناها ما يجيش من المدرب يعتبر يخدم في جمعيه كبيره، مستير جمعيه محترمه وجمعيه كبيره وربحت عن جدارة، بارك الله فيهم ومبروك عليهم الانتصار، ويفرحوا من حقهم في كنف الروح الرياضيه لا اكثر ولا اقل. المباراه بالنسبه للنادي الافريقي معناها كان تعاود الماتشات الكل نفس تقريبا المشاكل. وين يقبل النادي الافريقي هدف ينهار علاش؟ لان وليدات معناها ما همش حاضرين، واكثر من هذا ما فماش الاحاطه. تو انت والتربيه تخليهم وجه لوجه مع الجماهير نتاعهم ودخلوا لهم فيستير وعملوا فيهم اللي عملوا. وين الاحاطه؟ وين المسؤولين نتاعهم؟ دخلوا عليهم بالعصي سامي. سي تري امبورطون التفاصيل. وينهم الاحاطه؟ وينهم المسؤولين اللي يقفوا؟ نحكيو على المسؤولين الكبار اللي يقفوا لجمعيتهم وقت الشدائد ووقت المشاكل ووقت الازمات. هذاك المسؤول اللي نعتبره. اما المسؤول اللي يخبي وجهه ويسكر تليفونه سامحني ماهوش مسؤول. وبالتالي وانا علاش تفهمت نوعا ما ولو اني ضد العنف،
لكن فهمت ردة فعل الجمهور غيظوا الكل في الهيئة المديرة، ما قاش هيئة مديرة، شبح غابوا مشى للجمهور، مشى للتيران غلطة نعرف مي. هل اثرت هذه؟ توافق الكابتن يقول اللي صار البارح اثر اليوم وكب الارجل اثر بعد ما قبلوا الهدف الاول، بعد ما قبلوا خاطر من الاول سامحني سمير الكلوب جاوا الشوط الاول كانوا باهيين والله يا سمير، هما قبلوا الهدف وانا قلت انتهى هذه راهو لي كونسيكونس تاع زلوتن، شفنا حتى تشلوا توتافي الافريقي راهو نقولوها مش عاود ترجع بحول الله، قدرة ربي مش عاود ترجع، ما عندناش مشكل قدرة ربي، لكن النادي الافريقي كما قال توا الكابتن مهدد في الكيان نتاعو، مهدد في وجوده، لازم تفيق لازم العباد لازم تفيق وتعرف انه في الافريقي في منعرج ومنزلق خطير، ربي مع النادي الافريقي لا اكثر ولا اقل، يلزم حلول حينيه توا. باهي نادر داود، حاول ناخذ زاويه اخرى التصريح، خاطر في الكلودي كما قال عليه سمير، دونك ما نحبش نعلق عليه. نحاول ناخذ زاويه اخرى، نحب نتذكر شويه في نفس الفتره بدايه الموسم السنه الفاتة نفس المشاكل الماديه في الافريقي، ثماش فلوس، لاعبيه مش خالصه 5 شهور وعام مع الاسعد الدريدي وسام يحيى والذوادي والاولاد والملاعبيه وملمومين وجو باهي في الفيستير عاملين جو، ما ثماش فلوس، والافريقي يمشي المتلوي يذبح، يمشي التطاوين يذبح، عامل نتائج يعني جات الدامه تاع 6 نقاط. شكرا يا هيئه الافريقي، كملوا خدمه امورهم واضحه. جات الميركاتو شنو صار؟ 5-6 ملاعبيه هذوك ريتمون جابوا عادي ولابس باهي وخايب، يصلح وما يصلحش كل على بعضه، وطردوا 5 ملاعبيه ولا 6 ملاعبيه صحيح، وغزل عيادي خرج ومنو بحدادي خرج وفلان مشى، انت ماكش ادم خرج وخاطر ما قدرتش تخلصهم، علاش انت دبت؟ شنو اللي صار؟ ازمه في حوشه الملابس، مادام انت دبت عندك فلوس، مادام عندك فلوس عاد احنا مضحين معاك 5-6 شهور ومخلينك منقصنا 6 بوان واحنا كلاسي ديما في الاربعه الاولانيين، تتذكر ولا؟ راهو حتى الجانفي الموسم الفارط راهو الافريقي عامل باركور ممتاز يعني تو الوضعيه هذه. علاش هك؟ لانه الهيئه المديره افرغت النادي، هي المسؤوله. شكون خلى النادي في الوضعيه هذه؟ شكون؟ المدرب؟ الملاعبيه هذه قالوا احنا نحبوا نطلعوا الكل من صنف النخبه وناخذوا اماكن اساسيين، الملاعبيه هذو ما كانوش يحلموا راهو يلعبوا هكا. هو انت شفت نادي يتغير بكله بالطريقه هذه؟ ما يقدروش، ولاو الملاعبيه هذم باللي عنده امكانيات، باللي ينجم يلعب بالافريقي، باللي ما ينجمش ما يحلمش فيهم. شكون ما يحلمش يلعب في الافريقي؟ راه مش يوصل عمره يمشي يعمل عام 2 اعاره في نوادي اخرى، كان برهن تو يرجع النادي ما برهنش كو تلقى حدود الله يلقى روحه. شكون السبب هذا؟ لا اهلت منتدبين وطردت ملاعبيه قبل ما تاهل منتدبين، يعني سامح الله هذه العيله هي السبب في هذا الوضع اللي خلت فيه الافريقي. ما عندي ما نقول شيء يوجع القلب. انا قلت المره الاخرى، لكن الرصيد البشري هذا يا عباد ربي راهو كان يقعد هذا الرصيد البشري كامل يكمل هكا، راهو هيك بلاصتو تجيب له كابيلو هذوك هما ما شنو تحب تعمل؟ لو كان ما ثماش قروان راه الافريقي الاخرانيه القروان كان ما طلعتش قروان، مش موجوده، طاح ديجا بالله ليه مش طيح. تو انت كيفاش تو نحكيو عن يعني فريق في شكون اللي خلاه هكا؟ اسم الافريقي شكون خلاه هكا؟ مسؤولين، هم المسؤولين على العقود وابرام العقود وفسخ العقود والرصيد البشري اللي خلاه على ذمه المدربين. اي شنو الحل توا؟ هيت كونكريتمون اليوم نحكيو على هزيمه جديده وسط اوهام متتاليه والاخبار اللي هي ماهيش صحيحه والاشاعات حول خلاص الديون وندوه صحفيه والاتصال بمحامي اكس وايغريك ومن هوني لاخر الاسبوع، من هوني ل3 ايام، من هوني ربح الوقت ما فما حتى شيء، لا بنك مركزي دخل له فلوس ولا مكتب محاماه ولا مستثمر قطري ولا مستثمر كرواتي وفما حتى شيء. اونتر طون نادي الافريقي قاعد رياضيا ينهار، والنادي الافريقي موجود في مركز قبل الاخير برصيد 7 نقاط. اي شنو الحل في الاخر بالكل؟ باش تقول تجيب منتدبين؟ ما فماش انتدابات، لازم يقع تاهيل الا ما يخص الديون نتاع الفيفا. اليوم ثم لطخه باش يقوموا بها باش يخلصوا الديون. هل شنو الحل؟ شنو هيت نجموا ميساج اون امبروفيز؟ شنو ينجم يكون الحل معناتها؟ شنو نجموا نعملوا؟ حل سهل، حطوا اليدين في اليدين ويخدموا النادي الافريقي. مادام مش يقعدوا مفرقين، مادام واحد يحفر الاخر
والاخر يشكي بوريدو، والاخر يمشي يشكي بقطريه، الاخر يمشي كذا، الاخر يمشي للكوميتي اولمبيك باش يعمل. مش هكا، مش هكا. حطوا اليد في اليد، منعوا الافريقي وبعد تعاركوا. راهو هذا هو الحل الوحيد بالنسبه لي انا، هذا الحل الوحيد لا اكثر اقل. الباقي والله كله كلام، والكل تو عندنا قداش 3 شهور 4 شهور نفس الكلام، نفس الاسئله، نفس الاجوبه. باش نخرجوا فاصل صغير نرجعوا نحكيوا بعد شويه على بقيه المباريات. كذلك زميلنا قاسم بناني كان حاضر في ملعب المنزه، كان اكدنا انه صاروا بعض محاولات تاع كاروفر بين قوات الامن وبعض سبور بلوس. رجعنا لكم جديد في سبور بلوس. 7:48 دقيقة فقط للتصحيح. هو تسرعت في إعلان المعلومة أنه المنتخب المصري تأهل. نهاية المباراة 35-35 والدنمارك هي اللي ترشحت بضربات الجزاء. لكن في كل الحالات الموقف هو نفسه. برافو للمنتخب. الله أعلم يا كابتن، الموقف هو نفسه ولا برافو للمنتخب المصري اللي كاد يتأهل عليهم نصف نهائي المونديال. انهزم بركلات الجزاء بالليسات متر ضد منتخب الدنمارك. به نكملوا نسمعوا التصريحات نتاع بعد مباراة المسير. شنو مهم جدا، شنو اللي قال لطفي الرويسي. سمعنا الجانب الاتحاد المناسيري، جانب النادي الافريقي لطفي الرويسي شنو اللي علق بعد المباراة. مقابله كبيره، الشوط الاول معناتها براتيكمون حتى فرصه للمستير، معناتها وجاتنا احنا فرصه ولا اثنين في المومون فور. معناتها في الدوزيام ميتون قلت لي احنا مسيطرين، معناتها خذينا هدف معناتها ضد مجرى اللعب. كيف بعد زدنا خذينا الهدف الثاني، حاولنا عملنا تغييرات، حاولنا باش نرجعوا في المباراه، رجعنا سجلنا هدف. المباراه كيف ماشيه، معناتها كنا نجموا نصبروا شويه، نجموا نسجلوا التعادل نتاعنا. الله غالب زاد في على كونتر، فما ريسك ديما واحد ياخذ الريسك. سجل لنا هدف ثالث اللي وقف لنا معناتها الوحده نتاعنا. حاولنا نعطيو كل ما عندنا، حاولنا باش نعملوا مقابله بها، حاولنا باش نربح. اجتهدوا الاولاد الكل، اجتهدنا ما توفقناش. الله غالب، معناتها الله نصلحوا وان شاء الله معناتها ندعموا الفريق، وان شاء الله نعملوا كل ما هو ممكن باش نرجعوا الفريق نتاعنا للمستوى نتاعو. هزيمه عريضه، لكن كي تجي تشوف المباراه معناتها الاداء ما كانش ميديوكر، ما كانش حاجه خايبه، بالعكس معناتها عملنا مقابله محترمه، مقابله باهيه مش خايبه. والديربي ديما يتلعب في ظروف اخرى، الديربي معناتها صحيح ترجي معناتها فافوري وعنده فريق ممتاز، لكن حتى النادي الافريقي في المباريات الكبيره ان شاء الله نلقاو رواحنا، وهذيك اشياء من الكبار. كابتن خالد حسني لطفي الرويسي يقول الديربي يقعد. ديربي مهم جدا، ما نخرجوش المباراة من الإطار نتاعها. في الكادر ثم 3 مخرين، ثم ديربي. تعرف قبل راهو ديربي يتحكي عليه قبل بجمعة، قبل بجمعتين، وجماهير النادي الافريقي تخمم في الديربي. مباراة قادمة ضد الترجي الرياضي التونسي. الديربي يقعد، يقول لطفي الرويسي، ويقول قدمنا اليوم مباراة كوميم رغم الهزيمة الثقيلة، إلا أنه ما تحجبش أنه ثم بعض البوادر الإيجابية. الدربي هو الدربي ما عادش دربي. خسر من بريقه، خسر من التنافس محلاه، خسر من الدخله. معناه الدربي في الجرادان مش في التيران. الدربي قبل الدربي وقتاش يبدا؟ وقت تخرج الكالندري الناس تنشد على الدربي. تونس الكل وقتاش الدربي، تونس الكل واحنا حملين في نجدوا شنو وقتاش نلعبوا مع صفاقس، باسكو صفاقس تلعب وشيخو مع صفاقس، هذا التاريخ اللي عشته انا فهمتني. دونك الديربي جاء في ظروف استثنائيه، خاصه اللي تمر بها النادي الافريقي. الديربي باش تقول لي دربي، ولكن فما زاد واحد يكون واقعي، ان موازين القوى تخدم للترجي. ما نغطيوش الواقع، تقولوا لي يا كابتن راهو الكوره ما فيهاش حسابات، نمشي معاك. ولكن الدربي لا يتكهن لا ما تكهنش، ولكن انا قلت لك انا فما ولا يعترف فما خلل في موازين القوى اكثر من خلل، فهمتني. واذا الكلوب مش تعدي هالجمعه هذيا يمشي ولا لونترينمون والتهديد وكذا ما يلعبوش خير. باهي مش معناتها سامحوني، مش معناتها معناها اذا مش تقعد في الجو هذايا المكرهب هذايا، التهديد والابتزاز والضرب والواحد راه مش يخدم النادي الافريقي. ولا شو حبيت نقول، مش يحكي مش اول كلامي كلام. هو زاد هنا في نفس الاطار حسب زميلنا قاسم بناني كما قلنا اللي كان حاضر في ملعب المنزه مبعوث يفهم تغطيه المباراه، مع عدد من جمهور النادي الافريقي قبيله شويه حاصر الملاعبيه قدام ملعب المنزه، وصاروا بطبيعه عمليات نتاع كر وفر ما بين الجمهور وقوات الامن. يعني في كل الحالات ديجا شفنا نحن في وسط المباراة تم واحد من الجماهير اقتحم الميدان ودخلوا الحماية المدنية.
بقية المباريات شباب القيروانية انهزمت أمام النجم الرياضي الساحلي، ثلاثية النجم الساحلي دوبلي كوليبالي، أيمن الصفاقسي وأحمد العمري سجل هدف الشبيبة. دونك الانتصار الثاني على توالي سامر السليمي لأسعد الدريدي مع فريقه الجديد النجم الرياضي الساحلي 6-6 والعلامة الكاملة. حاجة باهية بالنسبة لأسعد أنه يدخل في ظروف معناها في ظروف نتاع ربح. الربح يخليه يخدم مرتاح، الربح يعطيه ثقة ساعة في روحه، يعطيه ثقة تاع محيط الفريق، يعطيه ثقة للملاعبية في المدرب نتاعهم، والجو يكون باهي باش ينجموا يتحسنوا ويتطوروا. شفنا ليتوال فما روح، شفناها في الماتش الاولاني نتاع الاسعد وشفناها في الماتش هذايا مع القروان، فما روح، فما وليدات صغار قاعدين معناها يبرزوا. اكيد انه مازال يستنى فيها عمل كبير، ولكن كذلك الانتصار ديما نقولوا انتصار باهي ومهم بوادر، واحنا قلناها وهنا عندنا اجماع على انه نجم الساحلي عنده رصيد بشري ممتاز برشا. ان طلبنا وقت اول العام طلبنا انه ليتوال تخدم في هدوء، مطلوب انه ليتوال الجو نتاعها يكون هادي نوعا ما باش ينجموا الظروف تكون باهيه معاهم. دونك شفت فما روح، فما استبسال، فما ليتوال لي دو ماتش مع الاسعد تكمل معناها بقوه، كم فريق اخر ربح 2-1 يسكر لا كملوا مشاو للاتاك وكذا. ولكن كذلك ما ننساوش المنافس سهل شويه المأموريه. شفنا شوط اول القروان ممتازه، شفناها كيفاش تلعب، والقروان نادر الماتشات الكل نتاعها تقريبا ميتون الاول يشدوا صحيح، ميتون الثاني لي كرامب لي كذا هاو طاحوا هاو ضربوا. هذا لا ينطبق كان على القروان، لا القروان باجا المثل سورتو القروان. سورتو القروان لي دوزيام ميتون ديما تطيح معناها على المستوى البدني، على المستوى صار زاد في مباراه نادي الافريقي اللي كانت متفوقه رجع عليها نادي الافريقي في الملعب التونسي انهارت في الماتش وكذا. دونك دوزيام ميتون براتيكمون الكل النجم الساحلي سليمان برشا كابتن صحيت برشا. دونك واضح انه معناها فما مشاكل ذهنيه بدنيه ليفيكتيف، هذا كله معناها ياثر على القروان. دونك انتصار سورتو معنوي راهو لليتوال، معناها على المورال على المعنويات نتاع الناس الكل. نادر كي نعملوا طلع على الكلاسمون، المركز الثاني الثالث الرابع والخامس فيهم سليمان بن قردان سيسيس والليتوال الكل عندهم 17 نقطه. تختلف سليمان بن قردان لعبوا مباريات الكل، صفاقس منقوصه من 2 مباريات، ونجم الساحلي منقوص من مباراه. يكمل المقابلات باش نشوفوا الترتيب الصحيح، لكن هذا من غير ما حد شيء. هو هنا نقولوا برافو وقلناه كل حصه على بن قردان، اصبحت ما عادش مفاجاه، وقلنا بالرصيد البشري الموجود الفريق قادر. انا قلت انه يكمل الموسم اذا كان يقعد اموره واضحه 4-5 الاولانيين عادي باستحقاق بحقه. زاد سليمان بصراحه ياكد انتصار مركز ثاني سليمان، اي مركز ثاني 3 انتصارات متتاليه، لكن يربح لك الافريقي ومع تغيير مدرب دائما. دونك ماك تعرف في تغيير مدرب زاد ماهوش سهل. بعد يمشي للتطاوين، تطاوين ملعب صعب، منافس صعب صحيح. تطاوين مدرب ازمه، سجل 3 أهداف في 10 مباريات تقريبا، عنده مشكل حقيقي تطاوين. لكن برافو لسليمان، يعني ولينا مفاجاه كبيره. يعني فرق الصاعده جديده بعد عام 2 تلقاه في كوكبه الطليعه الجيش بس سياسه الجيش، يعني ما تسامحش على رتم ميدانا. يعني مستير بنزرت اللي يجي الغادي يعني. وهذا اللي تحدث فيه البارح مع سمير، قلت له وقتها خريطه كره القدم تبدلت، لازمنا نفهموها ونعرف الخارطه تبدلت. كلمه على القدوان، انا قبيله خاطر قلت كلمه طلعت خير هي تعرفش علاش ما حفظتش روحك يا اخي بالكلام. هو هاني في الرابطه المحترفه الاولى قدوان عندها 5-6 سنوات، هذه الاخيره هنا في المنابر التحليليه نتبع نفس المشاكل. تبدا تعمل لك 5-6 مدربين كل موسم، يبداو ابناء النادي العقبي انه الدين العبيدي ديداشكو، ومن بعد يمشي ويبداو يجي الحدوسي يمنع في الاخر، ويجي في وسطه المولي، اسماء ما هي اسماء، ونفس المشاكل تعاود. بدايه متعثره، يتكبسوا شويه، ملاعبين مش خالصين، جريفات عملت رقم قياسي في الاضرابات. 4-5-6 سنين وانت في المحترفه الاولى في نفس المشاكل، لا استوعبت الدرس، لا صلحت روحك، لا خلي سنة انت طحت، ويعلم ربي كيفاش رجعت طلعت. هي ديجا محضر روحها في الليج 2، تلقى حتى الانتدابات اللي صاروا يظهر لي الليج 2 رابيدمون ترجع وتلعب بلاي اوف قد روحها في الناسيونال، تلقى كل شيء صايب عليها غزه. يعني نقطه، يعني راهو فريق يعني عامل تعادل وحيد في 8 هزائم، نقطه في يعني 9 مباريات. يعني النتائج تحكي عليه. اما الاتوال انا عجبتني بصراحه، تفرجت في الشوط الاول باش تفرجت في المقابله الاخرى تقريبا نفس التشكيله. برافو لاسعد. انا نقول كلمه، إذا كان لاسعد الدريدي يعرف كيفاش يتعامل
مع ما سمي بالكبيريه نتاع الملاعبيه في الاتوال كان كل ملاعب ياخذ حقه، خرج رصيد بشري محترم وعادي تنافس على البطوله براحه. كابتن خالد حسني قبل حكيت على بنقردان ومدربها والميريت اللي اعطت الكونفيرونس في حسين الجابسي. تعادل اليوم 0-0 امام الملعب التونسي مع اذاعه ضرب جزاء. مستقبل رجيش ما يرحمش في الميدان نتاعو، هدف 0-0 امام النادي الرياضي البنزرتي. النادي البنزرتي حكينا عليه برشا باهي لكنه ثم الى انستابل، يربح يخسر النادي الرياضي البنزرتي. وبالكدا يربح قاعد يربح بالكدا سي بيان. واحنا شكرنا معناها النيفو فيزاج نتاعهم، ما كناش نتوقعوا الحق في بنزرت هكا النتائج، كناش نتوقعوا في الرجيش اول مره في تاريخه معناها. الرجيش الحاجه الباهيه قعدوا يزون غاردي لي بي سور تي، ما قالوش احنا 30 بدلوا انترنال نعملوا انترنال. هما الهدف المرسوم هو ضمان البقاء، قاعدين يضمنوا في كل مباراه ضمان البقاء. كومون par le grattage des points او بونت او نعرف شو قداش عندهم توا 17. شكون النادي الرياضي البنزرتي؟ الرجيش المركز السادس عندهم 15 نقطة. سي بيان 15 نقطة، شو خرق العادة فهمتني. بون شو اخر قدام المتلاوي ستاد المستير باجا سي بي معناتها وضعية مريحة. ولكن باش الخريطة نتاع تونس باش تبدي لازمها عوام، ولكن تجي في مواسم فما نيفيلمون على نيفيلمون ذي، فما جمعيات استغلوا الازمات التي تمر بها الافريقي، الازمه اللي تمر بها السي بي كوادوتر. فما جمعيات قروان مثلا اللي كانوا قبل معناها دي يلعبوا في دور في البطوله، وذاك هو معناها. وهذا ما ينقص من انجاز نتاع رجيش ولا خاصه انجاز تاع بنقردان والسليمان، فهمتي ولا؟ اتمنى لهم البقاء في هذه المراتب. في بعض الاحيان الفريق يعاون المدرب كي يبدا فريق حاضر كيما سليمان بدلت المدرب لكن فريق حاضر هكا ولا بنقردان الفريق حاضر ماهوش عنده خدمه كبيره باش يخدمها. فريق رجيش فريق حاضر من عام ناول دونك المدرب كيفاش يتعامل مع المجموعه كيفاش يحسن الموجود. فوالا دونك الشبيبه القيروانيه رجيش كما قال الكابتن كانوا نجموا في هزيمه ولا تعادل على بعضهم. يا خويا غير المدرب يكبر راسه تقبل الطموحات. لا هما قعدوا كما قال لك الكابتن، فهمت؟ ان شاء الله يقعدوا لي بي سور تير. هذا شنو اللي نتمناه. شوف المتمنى تطويل بربي اخر كلمه. كان جاي اسكندر القصي لو تنحى شو في تطويل. اخر كلمه والله الكفريكا قعدت لي في مخي، مش انا برد. يا اهل الافريقي، يا اهل الافريقي، راهو الجمعيه الوحيده في العالم اللي اسمها على قاره، الاسم الوحيد النادي الافريقي معناها معطي الافريقي. انقذوا ما يمكن انقاذ، الوحيد يكون في العالم. يعيشكم تلموا على الفريق، على النادي نتاعكم، تلموا عليه، ما فما كان الخير على شرط اتحدوا. مشكور جدا كابتن خالد حسني، سمير السليمي ونادر داود. ملتقانا ان شاء الله كالعاده غدوه، كان حيانا ربي في نفس التوقيت. شكرا، تصبحوا على خير.